ذهبية جديدة أضافها رماة الكويت من خلال مسابقة التراب مختلط ليرفع رصيد الأزرق إلى 5 ميداليات ملونة في البطولة الآسيوية 14 للرماية التي تستضيفها قطر. المزيد من التفاصيل في سياق التقرير الآتي. ذهبية جديدة للكويت وتحطيم للرقم العالمي في منافسات التراب مختلط في البطولة الآسيوية 14 للرماية التي تستضيفها قطر على ميدان لوسيل الأولمبي، بعد منافسة شرسة خاضها عبد الرحمن الفيحان وسارة الحوال مع رماة الصين. كانت المنافسة قوية مع المنتخب الصيني، المنتخب الصيني طبعا من أقوى رماة العالم، لكن الحمد لله احنا رماة الكويت كذلك حاصلين على او ان يعني جاهزين للمنافسات هذه. الحمد لله الكويت صغيرة لكن تغلبنا على الصين، تعرف الصين يعني دولة قوية، لكن الحمد لله الكويت أقوى بالرماية الحمد لله. وبهذا الإنجاز الجديد يرفع الاتحاد الكويتي للرماية رصيده في هذه البطولة إلى 5 ميداليات بواقع 3 ذهبيات وفضية وبرونزية. اليوم سعيدين جدا في أن الكويت أيضا تحقق الذهب، وأهني رماتنا على أيضا تحطيم الرقم العالمي اليوم. رماة الكويت تميزوا اليوم كعادتهم، ونتمنى إن شاء الله لأخوانهم رماة سكيت بكرة وبعد بكرة إن شاء الله أيضا يحققون كوتا ويحققون الذهب إن شاء الله. وقال الشيخ سلمان الصباح رئيس الاتحاد الآسيوي للرماية أن الاتحاد الآسيوي بمقره الرئيسي في الكويت استطاع خلال السنوات الماضية أن يطور هذه اللعبة على المستوى القاري، وسنسعى خلال المرحلة القادمة من خلال دور مجلس الإدارة الجديد إلى تطوير أدواتنا الفنية وتحسين قدرة القارة الآسيوية فيما يتعلق بنظام التأهل للأولمبياد. المرحلة القادمة من خلال دور مجلس الإدارة الجديد أن إن شاء الله نطور في أدواتنا الفنية وإمكانياتنا، وأيضا نحسن قدرة القارة الآسيوية فيما يتعلق في نظام الكوتا أو البطاقات التأهلية للأولمبياد، لأن القارة الآسيوية تستحق لها مشاركة عالية. وتحدثت مع رئيس الاتحاد الدولي على إعادة دراسة نظام توزيع الكوتا بما يحقق العدالة لكل القارات. وتحتفظ الكويت قبل هذه البطولة ببطاقتي تأهل لأولمبياد اليابان، وفي هذه البطولة أضاف البطل طلال طرقي مقعد التأهل الثالث لأزرق الرماية، وتأمل البعثة الكويتية في الدوحة إلى إضافة بطاقة رابعة في المنافسات القادمة. ذهبية جديدة للكويت وتحطيم للرقم العالمي في منافسات التراب مختلط، ويتطلع أزرق الرماية إلى خطف بطاقة تأهل جديدة في منافسات السكيت القادمة. قصي الناصر للتلفزيون دولة الكويت، الدوحة.